مرحبا بكم في هذا l'épisode. كيما راكم تشوفوا، هذا صابرين ال stick ما عجبنيش، دار لي الحساسية، les aisselles تاعي والحكة. راه مكتوب البشرة حساسة، سمحولي، راكم داير فيه produit اثر على la peau تاعي sensible، يدير لي بزاف الحكة كي نستعملو. وهذا فينوس زعما تاع l'acné، غلطة حياتي، كان وجهي صافي لابس به، راه تغسلت به دار لي الحب. ما حسيتوش ال texture تاعو ثقيل، ما يراونش بيا، ما ينقيش تاني بيا، خردة صارت دراهم برك فيه. ابدا نستناو به يحسنوه يا نحو من ال marché. وهادو ما encore 3D يعجبوني بزاف، هايلين، سواء من ناحية les prix سواء من ناحية ال qualité. خطوكم مع ديك ال paquet تاع واد الي الو، جبت لكم فيديو نشرح لكم فيها على هادوما serviettes hygiéniques كامل، ما يضاهوش هادوما ال carrés الصغار. وهذا تاع الجو تاع العربي بزاف هايل، ال texture تاعو ثقيل وبنين، روعة، مشوي حسيتو حلو. وهذا تاني تاع باندا بزاف حلو، سواء les enfants ولا l'adultes. وهذا فيروتي عجبني بزاف، هايل، naturel، ما فيش السكر. ودارت كيما راكم تشوفوا هذه دارت الكراميل، جاتني بزاف شوية حلوه. وهذه l'astuce درتها تاع جو بلاص اللبان، تاع اللبان في فشفاشة. هذه غلطة حياتي، تبوشات لي، صارت لي، ما صلحتنيش كامل، بس باش نحيت هذوك اللي كانوا لاصقين فيها معاناة. أفشل طريقة هي في الفشفاشة، لازم ديروا في القطن وتشمخوا القطن، هذا ما كان. كيما كنت بقول تاع كراميل مش خدمة كيما بكري. خلصت لكم ال vlog بين cosmétique وبين alimentation، عندهم هما les vlogs تاعي دائما يجو mix. كيما تشوفوا هادو ماني style عجبوني بزاف، naturel وملاح على عيني، عينيها صغار، عينيها داخلين مو بطانة، ينام جبودين يجوها يهبلوا. واستعملوا معاهم هادي ال glue، eyelash glue، هادي transparent، خملنا هاديك ال noir وال blanc، هاي transparent تحمي ضربة واحدة، ما تخليلكش les traces ولا. وهادي les pinceaux ما تحملهمش تاع 30 mille، بزاف هايلين في خدمتهم، عجبوني و pratiques بزاف، يستومبيو bien. وهذه اكسيد d'origine ما تصلحش كامل، انايا نظن نشري فيها، يقولوا الناس مليحة مليحه، اللي يديروا تاع حشاكم لي غاب منو، بصح ما نفعتنيش كامل، مش efficace، l'effet تاعها جوج حبات باش بدات تخدم. مش راح فلوس لي عندهم النفخات، toxication، يحسوا الماكلة تضرهم، تنفعهم بزاف، عندهم les gaz تاعي. وهادو المساسك ما يصلحوش les coiffes، ماشي كامل خاطيك، شريتهم عجل ال coiffe بزاف طوال غالبوني، درت غلطة. وهذا الماسك يعجبني l'effet تاعو، يبيض la peau، ينورها، يضغطيها bien. dommage ما في sachet ما يجوش ثلاثة ولا أربعة، واحد يستعملهم مدة. كيما قلت لكم يضغطي bien la peau، ما عجبني l'effet تاعو، mais انا je pense طريقتي نديرو في الوجه حتى ينشف باش نستعملو. واستعملتو على deux fois، بقى منو quantité داخل، عاود ثاني على يومين ثاني عاود درتو، مش محتاج داك الكارت والماسك بلوتو ودرتو في وجهي. كيما كنت تشوفوا الوقت خلط بين dégustation، بين top and flop، l'alimentation، كلش. هذا بزاف هايل تاع ال viande، ودي غير اختكم منها يجلس عليكم ما تشهوا اشتروها، خردة في خردة، صار دراهم تطفوهم على قبوركم، اكم ملاح خير من تشروها. اما هذا شيبس سمحولي، le prix تاعو غالي و quantité داخل قليلة، en plus يخدموه بزاف مالحين الشيبسات تاعهم، بس كان نشريه. وهذا شاني المولفة نديرو ماسك في شعري، عجبني l'effet تاعو، ماشي حاجة بزاف يا رب. وهذه حاجة الأولى، يرطب، حاجة مليحة، بصح ماشي بزاف بزاف l'effet تاعو كيما شامبو تاع بلانتان ولا دوف ولا إثخادو ولا ماشي حاجة. وهذا سامبلي je pense شريتو ب centre commercial، dentifrice عليا ما كاش تاع جديدة، قلت هاي نجربها تاع 10 mille، ما قياكس بالك ما نحقرش في ال prix كلش. هو l'effet تاعها شوية مليحة، تنقي بيها وكلش، تكون عندك brosse bien، mais ما حسيتهاش نقات لي بيا بأسناني وما حسيتهاش بيضت لي، شغل حاجة خفيفة، dentifrice juste، هذا ما كان. كما كنت تشوفوا هذا gel douche تاع الام، je pense مش فاهم شي، هذا gel douche ما عجبنيش كامل، الموضوع تاعو كيما تاع الام، سوالي زي من مية دايما توبيات الشعر بزاف هاي، mais لازم لهم معاهم ماسك ولازم معاهم l'après-shampoing، الشعر راه ينشف. وهذا كي درتو في وجهي même pas 5 دقايق وجهي تعب، زعما démaquillant، ما على باليش، l'eau de rose ديغا. ما ننصحكمش كامل به. دوك تا بلان وهذا الشيبس تاع الزيتون، شبيكم حاول لعبكسها خردة، ما عجبنيش كامل. بنتو جاي شوية غريبة هكا، لا علاقة، شغل شيبس وزيتون قبليها كيما هذا. تهدر في الخلطة تاعهم في ال stick، انه هذيك العفسة اللي تدور و bouchon يابس باش يتفتح، وال texture تاعو شوية ثقيل، ما يقدرش يتخدم بيها في les aisselles، ماشي جاي liquide. بصح بزاف هايل وثقيل والعرق بس تحرقي وتشد فيك الريحة وتبقى ريحته بزاف شابة، ريحة فيمانس كيما قلت لكم، ريحته ما تروحش. كيما تشوفوا هذه la brosse اللي شريتها تاع trois déjà c'est pas la marque extra، جديدة تاع extra excellent، بصح اللي دايرنا pareil حتشد معاهم شهرين. انا مني شريتها enjoy شهرين برك تتغسل لي. كما تشوفوا دايما نحب نشري تاع جامبو، نحب نسي les Indomie. كما راكم تشوفوا هذه الاندومي je pense تاع ال poulet، هي ال meilleure، شريتها جديدة، كوش جديد بزاف هايلة. وهذا ماسك كلام صراحة اللي يحب الجاتو راح يعجبو، انا ما عجبنيش الجاتو، عندي problème معاه. نحبو الجاتو في الحليب هكا وحدو sec هكا comme un snack، ما نقدرش ناكلو، يجيني بزاف يابس ويهاوشني باش ما نحملو سيتا. من الاخر بنين بنين، شوكولا تاعو بنينه، qualité بنينه. كي تشري وسبور وهذا جنينة je pense تاع ما نهدرش والله ما نهدر وكلش يا ودي ايجاز والله ناس بزاف هايلين. هذه تاني جيلو واو روعة، هاد الزوج تاع الكوكا ما عجبتنيش، تاع التفاح والفرز عجبوني بزاف هايلين. ما تنساوش ديروا abonner و j'aime و partagez الفيديو les amis تاعكم باش ما يستفادوا.